I use my wording as the Matrix. Deep state radicals and their fake. The deep state. The deep state. Deep state. Deep state. Deep state. إنه من ماتريكس. هذه الجملة هي أول ما قاله أندرو تيت عندما تم اعتقاله في ديسمبر عام 2022 بتهمة الاتجار بالبشر في رومانيا. ولكن ماذا يقصد بالماتريكس؟ قبل ما نعرف معنى هذا المصطلح خلينا نفكر بما يدور من حولنا في هذا العالم: حروب وأزمات اقتصادية وأوبئة وتغير مناخي وتطورات تكنولوجية سريعة جدا وسيطرتها على حياتنا كبشر، وقرارات غريبة نوعا ما لحكومات الكثير من الدول، لدرجة أنك تشعر أنه حتى الرؤساء لا يملكون القدرة على اتخاذ القرارات الحاسمة، وكأن هناك أطراف خفية تتلاعب بسياسات الدول أو توجه آراء الشعوب. فإذا كانت هذه القرارات لا تبدو أنها صادرة عن رئيس أو حكومة هذا البلد، فمن الجهة المؤثرة التي تصدر هذه القرارات؟ معقولة هناك جهات خفية؟ وما هو السبب بأنه في كل انتخاب رئاسي بالولايات المتحدة الأمريكية لا يحدث تغيير فعلي بسياسات بشكل عام؟ أو ممكن تكون هذه التغييرات طفيفة أو شكلية. وضع كلمة السياسة بين قوسين، فأمريكا تبقى أمريكا وروسيا تبقى روسيا. يعني بالرغم من تغير الرؤساء لكن سياسات هذه الدول لم تتغير. فما هو السبب بأنه عند فوز الرئيس جو بايدن على دونالد ترامب بالانتخابات الرئاسية قام دونالد ترامب باتهام الدولة العميقة بالتدخل والتسبب بخسارته؟ فهل سمعت بهذا المصطلح من قبل؟ الدولة العميقة ديب ستيت؟ إذا سمعت به، على الأغلب سمعت به، فخلال دقائق ستفهم معنى الدولة العميقة وأنواعها وأشكالها ووجودها بأماكن ممكن ما تخطر على بالك، ليس فقط في الحكومات بل بأماكن أخرى. فحضر فنجانك وركز معي ويلا نروح على فنجان معرفة. أنا محمد وحيد، السلام عليكم ويلا بينا. للوهلة الأولى وعندما تسمع أندرو تيت يتحدث عن جهة تسمى الماتريكس، فعلى الأغلب أنت فكرت أنه يقصد الفيلم الشهير ذا ماتريكس الذي تم عرضه عام 1999. فإذا فكرت بهذا الأسلوب فإنك على الأغلب تفكر بالفيلم أو أن قصده الفيلم، ولكن هو لم يقصد الفيلم بشكل مباشر أبدا، وإنما يقصد بشكل مجازي المغزى منه. فالماتريكس بحسب أندرو تيت هي مجموعة خطيرة غامضة يقال أنها تسيطر على قرار الحكومات والدول، كما أنها نظام تحكم مصمم لإبقاء الناس جاهلين وعاجزين، ويتم التلاعب بهم إعلاميا وتكنولوجيا واقتصاديا وسياسيا وجميع مجالات حياة حتى صحيا. وبالتالي أندرو تيت ربط العلاقة بين الماتريكس والدولة العميقة ديب ستيت بأنهم جهة واحدة. وبحسب ويكيبيديا وأيضا أكثر من 16 مصدر قاموا بمشاركته بخصوص الدولة العميقة، فإن مصطلح الدولة العميقة نشأ بعد سقوط الدولة العثمانية وإعلان الجمهورية التركية عام 1923 برئاسة كمال أتاتورك، حيث عمل على وضع القوانين المدنية، وطبعا تعرض للكثير من المعارضة والانتقاد. وحتى يضمن فصل الدين عن السياسة أنشأ الرئيس أتاتورك شبكة عرفت بالدولة العميقة ديب ستيت. فما هو التعريف الحقيقي للدولة العميقة؟ حسب موقع ويبستر الشهير والمختص بشرح المصطلحات، وهو قاموس مصطلحات عالمي وشهير، الدولة العميقة ديب ستيت هي مجموعة من الأفراد والمجموعات والمؤسسات التي تتمتع بسلطة كبيرة وتؤثر على السياسات الحكومية دون أن تكون مسؤولة أمام الجمهور. يعني ببساطة هي تعمل في الخفاء ولكنها صاحبة النفوذ الكبير أو الأكبر ربما. هذه المجموعات غالبا ما تكون من النخبة السياسية والاقتصادية والعسكرية، وتتمتع بعلاقات وثيقة مع أجهزة الاستخبارات والأمن والشرطة. ودائما ترتبط الدولة العميقة بعدة مسميات، أحيانا كحكومة الظل shadow government ونظرية المؤامرة لحكومة الظل. ولكن في بريطانيا حكومة الظل ظاهرة للعلن، وبالتالي لا يمكن اعتبارها دولة عميقة، مثل مجموعة الحي المالي في لندن كما ذكرها الكاتب البريطاني ديفيد هير. تابي حكومة الظل غير المنتخبة في بريطانيا. وبحسب المصادر فإنه يشار أن الدولة العميقة هي ذاتها حكومة الظل، وهي ذاتها الحكومة المزدوجة dual government التي ظهرت عام 1765 في البنغال في الهند،
والتي كانت بداية لتشكل جماعات وجهات خفية تعمل بأسلوب يتعارض مع الحكومات، وهي كمبدأ تشبه الدولة العميقة بوقتنا الحالي، بالإضافة لأسماء أخرى كاليد الخفية Invisible Hand والحرس القديم The Old Guard. طبعا هتسألني يعني الدولة العميقة كانت في تركيا فقط، أو أن هنالك دلائل تاريخية لوجودها بدول مختلفة؟ بغض النظر عن الدلائل التاريخية، أنا حابب أخبرك أن بعض الخبراء يعتقدوا أن الدولة العميقة هي ظاهرة عالمية، وأنها موجودة في كل دولة بدرجات متفاوتة، يعني لا مفر من وجودها طالما أن هنالك نظام سياسي حاكم. فلازم أرجع بالتاريخ قليلا في إيطاليا، وخلال الحرب الباردة عرفت الدولة العميقة باسم اللوبيات لوبيز، وتكونت من مجموعة من رجال الأعمال والمسؤولين الحكوميين والشخصيات الدينية. أما في تركيا عرفت الدولة العميقة باسم الحركة القومية Nationalist Movement، وهي مجموعة من العسكريين والضباط الذين كانوا يلعبون دورا مهما في السياسة التركية منذ الانقلاب العسكري عام 1960. وبالولايات المتحدة الأمريكية عرفت الدولة العميقة باسم لوبيات الدفاع Defense Lobbies، وهي مجموعة من الشركات المصنعة للأسلحة والشركات العسكرية الخاصة. أما في اليابان فيشار إلى الدولة العميقة باسم كانتي، والتي تشير إلى مكتب رئيس الوزراء والبيروقراطية. على سبيل المثال في التسعينات اتهمت الكانتي بعرقلة الإصلاحات ومنع محاكمة السياسيين الفاسدين. أما في الهند نشأت الدولة العميقة خلال فترة الحكم البريطاني للهند، وعرفت باسم الآلة The Machine. وأيضا في صربيا كانت تدعى اليد السوداء Black Hand، المعروفة أيضا باسم الاتحاد أو الموت. كانت جمعية سرية أسسها ضباط صرب في عام 1911، وشاركت اليد السوداء في عدد من الهجمات الإرهابية، بما في ذلك اغتيال الأرشيدوق فرانز فريناند في سراييفو دوق النمسا، مما ساهم بإشعال فتيل الحرب العالمية الأولى. وبالنسبة للدول العربية أليس هناك دولة عميقة فيهم؟ طبعا موجودة، ومثال على ذلك الدولة العميقة في مصر. فبحسب الكاتب روبرت سبرينغبورغ، وهو باحث متخصص بشؤون الشرق الأوسط، يقول: لعبت الدولة العميقة دور قوي خلال فترة حكم جمال عبد الناصر من عام 1952 إلى 1970. كانت ذات نفوذ أكبر في فترة حكم الرئيس عبد الناصر، وكان يمتلك تنظيم داخل الدولة مكون من عدد من الأفراد مختلف أجهزة الدولة، وخاصة الأجهزة الأمنية. وهذا يقودنا إلى سؤال مهم: إلى أي حد الدولة العميقة لها تأثير على الدولة؟ ببساطة في كثير من الدول هناك دلائل على قوتها. أولا التدخل في الانتخابات مثل ما حدث في الولايات المتحدة الأمريكية في انتخابات عام 2016. ثانيا التستر على الجرائم مثل ما حدث في الولايات المتحدة الأمريكية في فضيحة ووترغيت بعام 1972. يقال أنه تم التستر على تورط الرئيس الأمريكي السابق ريتشارد نيكسون في عملية التجسس على مقر الحزب الديمقراطي. عزيزي المشاهد، أنت متخيل قوتهم؟ وهنا عندي سؤال لك: كم مرة أنت اتخذت قرار بعمل تعليق أو إبداء وجهة نظر عبر مواقع التواصل الاجتماعي عن خبر محدد، واكتشفت بعدها أن الخبر مضلل وغير حقيقي وهدفه كان تشتيت الرأي العام فقط؟ وهذا يعني أن التكنولوجيا والمعلومات التي نحصل عليها يوميا هناك من يتحكم بها ليقرر مصير الكثيرين ويغير آراء الناس وأفكارهم. هنا نصل إلى أحد أهم أساليب الدولة العميقة: محاربة انتباهك وإبقاؤك مشتت، والعمل على تغيير قناعاتك وعاداتك لقناعات تناسب مصالح تلك الجهات الخفية. وراح أبسط لك إياها بفكرة سريعة. يوجد هناك 5 مليار مستخدم على الإنترنت، وحوالي 3 مليار يستخدمون فيسبوك شهريا، وحوالي 3 مليار على اليوتيوب، ومليار ونصف على الانستغرام. وهذا الشيء يسهل عملية السيطرة على انتباه المشاهدين، وخاصة الناس البسطاء اللي يتأثروا بهذه المنصات بشكل سريع. وهنا نرجع إلى تصريحات أندرو تيت اللي تقول أن الدولة العميقة أو ما يسميها بالماتريكس هي المسؤولة على انتشار وتشجيع المثلية الجنسية بهذه السرعة الهائلة على منصات التواصل الاجتماعي، وإقحامها حتى بالرياضة والترفيه وحتى بألعاب الأطفال. حتى أن صحيفة نيويورك تايمز نشرت مقال بيحكي عن أن شركة بايت دانس المالكة لتيك توك عملت على تعويم المحتوى الهابط من خلال خوارزميات تدعم المحتوى السطحي. وبالفترة السابقة تم ربط عدد من الأحداث والأماكن والتجمعات الغريبة بعدة دول بأن لها علاقة بالدولة العميقة، مثل: أولا تم اتهام البوهيمي جروف أو ما يسمى بالبستان البوهيمي بوهيميان جروف، وهو تجمع سنوي للرجال الأثرياء
والأقوياء في كاليفورنيا بأنها واجهة للدولة العميقة. 2. مجموعة بيلدربرغ عبارة عن مؤتمر خاص سنوي يضم ما يقارب من 120 إلى 150 شخص من النخبة السياسية في أوروبا وأمريكا الشمالية وخبراء من الصناعات والأوساط الأكاديمية ووسائل الإعلام، حيث كان أول اجتماع لهذه النخبة عام 1954. بدأه الأمير الهولندي برنارد في فندق في بيلدربرغ في هولندا، وهذا الاجتماع يعقد في كل عام بمكان مختلف، حيث تهمت مجموعة بيلدربرغ بأنها حكومة الظل العالمية بسبب قدرتها على التأثير بالاقتصاد العالمي. 3. غلاديو، جيش سري في إيطاليا أنشأته وكالة المخابرات المركزية الأمريكية خلال الحرب الباردة، يعتقد أنه مرتبط بالدولة العميقة. 4. في العقد الأول من القرن ال21 تم تمويل برنامج يسمى بريزم لجمع بيانات عن المواطنين الأمريكيين من خلال شركات الإنترنت، وكان مخفي، ولكن تم كشفه في عام 2013 من قبل إدوارد سنودن الموظف السابق بوكالة الاستخبارات الأمريكية، وتحدث عنه مقدم البرامج الإنجليزي والممثل روسل براند، وذكر أن الدولة العميقة تمثل تهديدا حقيقيا وخطير، وأنها مسؤولة عن عدد من الأحداث بما في ذلك اغتيال جون كينيدي. طبعا هذه التصريحات سببت مشاكل لروسل، وأزال موقع يوتيوب الفيديو من منصته، واتهموه بأنه يحرض على الكراهية. والآن خلينا نلخص الأهداف الثلاثة الرئيسية للدولة العميقة. أولا، حماية النظام القائم حتى لو كان ذلك ضد إرادة الشعب. ثانيا، تحقيق مصالح النخبة، لأنه أغلب الدولة العميقة تتكون من هذه النخبة اللي ذكرناها في بداية الحلقة. ثالثا، السيطرة على العالم، لأنه دائما الدولة العميقة تحب أن تتوسع وتزيد من سطوتها ومن أرباحها المالية وقدرتها على الانتشار. والآن يبرز سؤال مهم جدا، دائما الدولة العميقة سلبية وغير مفيدة؟ ما هو رأيك؟ إذا كان جوابك نعم فأنت مخطئ، لأنه الدولة العميقة ممكن أن يكون لها فوائد، وخصوصا بوقت الأزمات. فما هي هاي الفوائد؟ أولا، توفير الاستقرار السياسي والاقتصادي، لأنه هي لازم تحافظ على نفسها، ما ممكن تحافظ على نفسها إذا ما حافظت على الدولة اللي هي إلى سيطرة عليها، وخاصة بمراحل انتقال السلطة من خلال حماية المؤسسات والقوانين القائمة. ثانيا، حماية المصالح القومية من خلال تدخل في السياسات الخارجية للدولة واتخاذ القرارات التي تصب في مصلحة الدولة. ثالثا، توفير الخبرة والكفاءة، لأنها أصل من أصول الدولة وموجودة داخل الدولة، فهي تمتلك الخبرة والكفاءة. طبعا الإثباتات والدلائل موجودة. من أحد فوائد الدولة العميقة اللي حصل في عام 2008 عندما أنقذت النظامين المصرفيين الأمريكي والبريطاني خلال الأزمة المالية العالمية آنذاك. طبعا كيف حصل هذا الأمر؟ حسب تقرير لجنة التحقيق بالأزمة المالية في وقتها، عملت الدولة العميقة بالخفاء على 3 أمور. أولا، تقديم قروض حكومية للبنوك المتعثرة. ثانيا، شراء أصول من البنوك المتعثرة مثل القروض العقارية عالية المخاطر. أنت بتصدق أن الدولة العميقة ساهمت في إنقاذ الاقتصاد آنذاك؟ وثالثا، قامت بتوفير الضمانات للقروض المصرفية الجديدة حتى يسمح للناس والشركات بأنها تسحب قروض، مما يحسن الاقتصاد. وهذا يقودنا إلى سؤال مهم جدا، ما هي أشكال أو أنواع الدولة العميقة؟ أولا، دولة داخل دولة، وغالبا من ضمن الجيش أو ضباط لهم سلطة واسعة، أو السياسيين أو رجال الأعمال. الشكل الثاني من أنواع الدولة العميقة بتكون شبكة من الأفراد الأقوياء داخل الحكومة والجيش، بحيث يمكن تشكيل هذه الشبكة من خلال المصالح المشتركة أو الروابط العائلية. وخليني أوضح لك شيء مهم جدا، آلية تشكل وعمل الدولة العميقة قد يحدث نفسه بالشركات، وخاصة الشركات الكبيرة، فتتكون عندها الشركة العميقة Deep Company، وهي الشركة التي يكون لها نفوذ قوي وتعاون سري مع الحكومات، أو أحد أعضائها يقوم بنشاطات ضد مصلحة الشركة أو الإدارة. هذا الكلام بيذكرك بشيء؟ بعام 2022 عندما قام إيلون ماسك بشراء تويتر، وبعد فترة قام بتسريح عدد من الموظفين. هؤلاء الموظفين نشروا ادعاءات ضد إيلون ماسك بأنه يحاول تدمير منصة تويتر، واتفاق الموظفين فيما بينهم على تعقيد وإرباك الأعمال في الشركة. وبحسب رويتر وبلومبرغ قام إيلون ماسك بطرد حوالي 3700 موظف، حوالي 90% من موظفي الهند، منهم الرئيس التنفيذي السابق باراج أغراوال، والمدير القانوني في جايا غادي،
والمدير المالي السابق نيد سيغال. وهل فقط داخل شركة تويتر هناك شركة عميقة؟ أكيد لا. فبحسب صحيفة نيويورك تايمز، جوجل وأمازون ومايكروسوفت وفيسبوك، كل هذه الشركات الضخمة لها تعاونات كبيرة مع الحكومة بمجالات المراقبة والرقابة. وبما أني ذكرت أمازون فلازم أذكر لك جيف بيزوس قام بعام 2013 بشراء صحيفة واشنطن بوست بمبلغ 250 مليون دولار، وتم اتهامه بأنه كان على علاقة بالدولة العميقة، وأنه اشترى الصحيفة حتى يسيطر على استقلاليتها ويوجهها بحسب مصالحه. لكن الصحيفة نفت هذا الخبر ولا زالت تنتقد جيف بيزوس، وبالتالي المعلومات ليست مؤكدة حول هذا الموضوع 100%. وبشكل شخصي أنا لدي تجربة خاصة، وهذا مثال حي عن إحدى الشركات التي تمتلك إدارة خفية بالبداية لم أكن أعلم بها، حيث كانت هذه الشركة هي إحدى الشركات العالمية، ودخلت شركتي مع هذه الشركة في شراكة معينة من أجل تنفيذ بعض المشاريع في مجال الطاقة. وبعد مرور الوقت حصلت على عروض لمشاريع جيدة جدا، ولكن كلما كنا نتناقش بمشروع جديد كانوا يجدون الكثير من الحجج الغير منطقية والغريبة لعدم المشاركة لتنفيذ هذه المشاريع، مما طرح عندي تساؤلات كثيرة. هل هناك شركة في العالم لا تحب أن تعمل أكثر وتربح أكثر؟ طبعا استورت هذه السياسة من هذه الشركة، واضطريت فيما بعد أن أوقف هذه الشراكة، لكني لم أكن أعلم لماذا. مضيت قدما في تنفيذ المشاريع بدون هذه الشركة العالمية. طبعا هذه الشركة تمتلك تاريخ أكثر من 70 سنة، ولكن بعد مرور سنوات لأن المعلومات لم تصلني رأسا، لم أكن أعرف رأسا، أتتني معلومات موثوقة أن قسم كبير من مدراء هذه الشركة كانوا يديرونها بشكل معين تجعلها في حالة خسارة دائمة، خسارة قليلة ومستمرة. وبما أن هذه الشركة شركة حكومية وتابعة للدولة، فكانوا يتوقعون أن تعرضها الدولة للبيع بسعر بخس، ومن ثم يقومون هم هؤلاء الأشخاص المدراء بالاستيلاء عليها وإعادة نشاطها التجاري العالمي بشكل جيد، ويصبحوا من موظفين في هذه الشركة إلى أصحاب الشركة. فهذه أحد الأدلة على أن مصلحة الدولة العميقة أو الشركة العميقة قد تكون ضد المصلحة العامة. طبعا الأمر لم يتوقف فقط على الشركات، بتصدق أنه وصل أيضا الجامعات، يعني هناك شيء اسمه ديب يونيفرسيتيز، جامعات عميقة، حيث كتبت الصحفية شارون واينبرغر نشر تقرير يتحدث عن تعاون لأبحاث مخفية بين جامعة أوكسفورد وجامعة كامبريدج والاستخبارات والجهات الحكومية. وإذا كنت من عشاق كرة القدم راح أفاجئك بما نشرته شبكة كونفرسيشن بأن الدولة العميقة تستخدم كرة القدم للترويج لأيديولوجية معينة أو أجندة سياسية معينة كتغيير أعلام وشعارات الفرق الكروية لتصبح داعمة للمثلية أو الحركات النسوية. وراح أصدمك أكثر، في الخمسينات والستينات من القرن العشرين أجرت الدولة العميقة في الولايات المتحدة الأمريكية سلسلة من التجارب السرية على البشر، عرفت باسم برنامج MK Ultra. والهدف من هذه التجارب هو تطوير تقنيات التحكم بالعقل، وتسبب البرنامج بضرر كبير لضحاياه. أما في مجال صناعة السيارات ففي السبعينات قامت الدولة العميقة بتخريب تطوير السيارات الكهربائية، تم ذلك لحماية صناعة النفط. وبسبب هذا الشيء لم تصبح السيارات الكهربائية متاحة على نطاق واسع حتى أوائل العقد الأول من القرن ال21. وأحد الأمثلة على ذلك سيارة EV1 التي نجحت نجاح لا بأس فيه، ومع ذلك جرى إيقافها. وبوقتنا الحالي وبحسب مجلة أتلانتيك تتم محاربة تطوير تقنيات البطاريات من أجل حماية مصالح شركات النفط والغاز القوية. والفترة الأخيرة ازداد التصريح الإعلامي والحديث عن الدولة العميقة، والسبب هو التأثير الواضح والقوي للانتخابات الأمريكية التي ستحدث مع بداية العام 2024، والحرب الروسية الأوكرانية والأحداث السياسية المتوترة في معظم دول العالم، بالإضافة لتصريحات الرؤساء والمسؤولين عن نشاط حركة الدولة العميقة، مثل تصريح الرئيس السابق دونالد ترامب بأنه سيدمر الدولة العميقة إذا تمت إعادة انتخابه لرئاسة الولايات المتحدة الأمريكية. طبعا هناك أخبار أخرى غامضة، ولكن هذه الأخبار ليست 100%، ولذلك لن نستخدمها بسبب أن أحد أهم ميزة تتميز بها الدولة العميقة هي الغموض والعمل بالخفاء، وبالتالي أقوى منصات التحري الإعلامي والسلطات لا يمكنها تأكيد خبر 100% إذا تعلق هذا الخبر بالدولة العميقة. ومثال على ذلك في عام 2018 نشرت منظمة جلوبال ويتنس تقريرا بعنوان الدولة العميقة وسرقة الذهب الأفريقي، يوضح كيف تورطت الدولة العميقة في غينيا
في سرقة الذهب من خلال منح امتيازات التعدين للشركات الأجنبية وتهريب الذهب. وهنا يظهر سؤال: هل دائما الدولة العميقة تحقق أهدافها؟ والجواب ببساطة لا، لأنه بحسب صحيفة جارديان فإن الدولة العميقة في الولايات المتحدة الأمريكية فشلت في الفوز بحرب فيتنام. وعلى الرغم من إنفاق مليارات الدولارات وإرسال مئات الآلاف من القوات إلى فيتنام، إلى أن الدولة العميقة لم تتمكن من تحقيق أهدافها، وفشلت أيضا في الاتحاد السوفيتي في منع انهياره. والفشل الثالث الدولة العميقة المعروف طبعا بحسب مجلة فورن بوليسي أن الدولة العميقة هي من صنعت داعش خلال فترة الربيع العربي، ولكنها فشلت في السيطرة عليها، وبالتالي هي لا تحقق أهدافها دائما. وبرأي رجل الأعمال جورج سوروس المستثمر والمضارب الشهير في سوق البورصة، فإن الدولة العميقة هي تهديد للديمقراطية. وعلى الرغم من تصريحاته هذه، إلا أن كان دائما هدف لنظريات المؤامرة ومتهم بتعاملاته مع الدولة العميقة. الآن في الخاتمة، موضوع الدولة العميقة موضوع صعب، حيث عملت مع فريق البحث بشكل دقيق وعلمي ومن مصادر لديها قدر كبير من المصداقية على شرح الدولة العميقة، التي من الصعب جدا إيجاد وثائق مباشرة عنها. لكن كل شيء في الحياة إن لم يكن يمكن رصدها بالعين المجردة وبشكل مباشر، فإنه يمكن رصد تأثيرات أي موضوع مثل قوة الجاذبية أو الكهرباء، لا نراها بالعين المجردة ولكن نرى آثارها. والنقطة الأولى التي يجب أن نوضحها أن حركة التاريخ الإنساني والمجتمعات والدول لا تحددها قوة واحدة فقط مثل الدولة العميقة، ولكن هناك مؤثرات وقوى متعددة مثل المناخ السياسي والاقتصادي والثقافي العالمي، ومزاج كل مجتمع في كل دولة، والصراعات الثقافية داخل المجتمع الواحد وبين الدول. فكل هاي الأمور ربما تتقاطع بالضد مع الدولة العميقة، ولكن هناك مؤثرات على قوة أو ضعف الدولة العميقة. من أهمها العدالة والشفافية. تتراجع تأثير أو قوة الدولة العميقة كل ما زادت العدالة والشفافية في هذه الدولة. إذا كان لديكم أسئلة أو تعليقات شاركونا بها، ولا تنسوا الاطلاع على المصادر. شكرا جزيلا والسلام عليكم. Ooh.